وأي خطاب أصف فيك وأي نجوى. عزيز علي أن أجاب دونك وأناغى. ورد في زيارة من الناحية المقدسة للإمام صاحب الأمر عجل الله تعالى فرجه الشريف: السلام عليك يا ناظر شجرة طوبى وسدرة المنتهى. هذه العبارة تحمل معنى رفيعا جدا نستطيع أن نتعرف من خلالها على شيء من أبعاد شخصية مولانا الإمام صاحب الأمر عجل الله تعالى فرجه الشريف. وكما ذكرنا فيما مضى أن المعرفة ينبغي معرفة الإمام، من مات ولم يعرف إمام زمانه، ينبغي أن لا تكون عند الحدود الظاهرية أو السطحية، وإنما ينبغي أن يكون المؤمن على أبعد من ذلك، أن يتعرف على مقامات الأئمة وعلى كمالاتهم. هذه العبارة واحدة وتفيد هذا المعنى، ولكن قبل أن نأتي إليها لا بد أن نقول بأنك أيها المؤمن إذا أردت أن تتعرف على عقيدتك في أئمة أهل البيت عليهم السلام فدونك الزيارات. الزيارات هذه تعتبر من المصادر المهمة جدا التي نستقي منها عقيدتنا في الأئمة عليهم السلام. لماذا؟ لأنها أولا صادرة عن الأئمة المعصومين، ولأن الإمام المعصوم هو أعرف الناس بمقام الإمام الذي يخاطب في الزيارة، فهي صادرة عن الأئمة، والأئمة لا يجافون الواقع ولا يكون في كلامهم أي مبالغة، وكلام الإمام المعصوم الذي يصدر عنه كله حقائق، فإذا هي تحمل حقائق حول الأئمة المعصومين عليهم السلام. الأئمة قرأوا الزيارات وحثوا شيعتهم على قراءة الزيارات للأئمة عليهم السلام. هذا من جهة. من جهة ثانية نجد العلماء أيضا واظبوا على قراءة الزيارات وحثوا الناس المؤمنين على قراءة الزيارات، وأيضا ألفت الكتب والمجلدات لشرح هذه الزيارات. كل زيارة من الزيارات لها شروح عدة، مثلا من باب المثال زيارة عاشوراء. زيارة عاشوراء هي مقدارها صفحتان أو 3 صفحات، وإذا بها تؤلف الكتب يصل بعضها إلى 4 مجلدات فقط لشرح الزيارة. وهناك مجلدات ومؤلفات متعددة، لعلك لو بحثت في الشبكة العنكبوتية تجد على الأقل 10 شروح لزيارة عاشوراء. أيضا مثلا زيارة الأئمة المعروفة بالزيارة الجامعة، كذلك هنالك شروح ومؤلفات ألفت لشرح هذه الزيارة. هذا يدل على أنها تحمل مضامين عالية جدا ينبغي للمؤمن أن يقف عندها ويأخذ هذه المعاني الرفيعة. هذه العبارة للإمام صاحب الأمر عجل الله تعالى فرجه الشريف: السلام عليك يا ناظر شجرة طوبى. إذا أردنا أن نقف عندها ونأخذ المعنى ينبغي أن يكون من أمران مهمان ينبغي أن نتوفر عليهما لنتعرف على هذه العبارة، وإلا سيكون مرورنا عليها مرور العابرين، مرورا عابرا ولا نأخذ منها أي معنى. الأمر الأول هو ما يخص الإنسان. الإنسان بطبيعة تكونه فإنه له بعدان، بعد ظاهري وبعد
باطني. التفتوا، المعنى يريد إلى كثير من التأمل. الإنسان له بعدان، ظاهري وباطني. البعد الظاهري فيه قوة، هذه القوة التي تتعلق بالجسد، يعني الإنسان عنده حواس، هذه الحواس مثل السمع والبصر والتذوق واللمس والشم. هذه الحواس الخمس للإنسان مهما بلغ هذا الإنسان فهي محدودة. الإنسان غير الكامل أقصد، فهي محدودة، لا تصل إلى أبعد من مداها، لا تصل إلى أبعد من حدودها. مثلا بالنسبة للبصر لا أستطيع أن أرى شيئا خلف هذا الجدار، لا أستطيع أن أستمع إلى كلام يقال على بعد مسافة فرسخ أو فرسخين، لا أستطيع، لأن حدود هذه الجارحة، هذه الإمكانية محدودة جدا. مثلا لو قدم لي طبق فيه طعام لا أستطيع أن أصدر عليه حكما هل هو مالح أو حامض ما لم أضع هذا الطعام على لساني وإن كان قريبا مني. أضف إلى ذلك أن هذه الحواس ربما تخطئ، ربما لا تصيب الواقع، ربما تعطي قراءة غير واقعية، لعله بسبب المرض. مثلا الإنسان إذا مريض دائما يكون ريقه مرا مثلا من باب المثال، لو وضع أي طعام على ريقه يكون دائما يحس أنه مر، أن طعم هذا الطعام غير الطعم الواقعي، أعطاه حكما غير صحيح، أو أنه نتيجة لظروف معينة الإنسان لا يستطيع أن يصل إلى الواقع. مثلا إذا كان الإنسان مثلا وضع يده من باب المثال، يعني فقط الأمثلة للتقريب، وضعت يدي على جسم حار، أحسست بالحرارة جدا، ثم انتقلت بيدي مباشرة وضعتها في إناء فيه ماء معتدل، الماء معتدل لكنني أحس أن هذا الماء بارد جدا، بالرغم أنه ليس ذا برودة عالية، لكن نتيجة للظروف اختلفت عندي فأنا أعطيت قراءة غير صحيحة. هذه بالنسبة إلى حواس الإنسان. لا أستطيع أن أخترق الفضاء وأرى أبعد مما أشاهده في المدى الذي أنظر إليه، لأن حدود البصر محدودة. لكن في الإنسان قوى باطنية، هذه القوى الباطنية يستطيع الإنسان أن يدرك إدراكات فوق الحواس. يستطيع الإنسان أن يعمل عقله، وإذا أعمل عقله يتوصل إلى نتائج جدا باهرة الحواس لا تستطيع أن تصل إليه. يستطيع الإنسان أن يجول بخياله من باب المثال وينتقل من حدود الجسد إلى أبعد من ذلك، يذهب بعيدا، يجول. الآن يتصور الإنسان نفسه أنه يطوف حول الكعبة مع الناس وشدة الزحام ويلبي ويكبر، وهكذا يتخيل الآن هو وصل إلى هناك بمخيلته. هذا بالنسبة للإنسان الأمر الأول. الأمر الثاني الذي ينبغي أن نعرفه قبل أن نأتي إلى هذه العبارة هو ما نعيشه نحن من عالم. نحن في عالم، هذا العالم الظاهر الذي هو أمامنا يسمى بعالم الملك أو بعالم المادة. عالم الملك الذي هو أمامنا، يعني ما نحسه ما نتعامل معه ظاهرا، هذا هو عالم الملك. ذكر في القرآن الكريم: تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. هذا عالم الملك ما هو إلا قطرة في مقابل بحر خضم أو في مقابل محيط بالنسبة إلى عالم آخر أوسع، وهو عالم الملكوت. عالم الملكوت لا ننكره، صحيح لا نستطيع أن نتعرف على ملامح هذا العالم، لا نستطيع أن نقول أين هو هذا العالم أو كيف يكون، لكن هو موجود. الملائكة سميت بالملائكة لأنها من عالم الملكوت. وذكر في القرآن الكريم
في سورة ياسين. بسم الله الرحمن الرحيم: فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. عالم الملكوت عالم واسع جدا. هذا العالم لا نستطيع أن ندركه لكن موجود. هو عالم الملك أو العالم الطبيعي، عالم الطبيعة أو عالم الإدراكات الخارجية أو عالم المادة الذي هو أمامنا الآن مترامي الأطراف. نحن في الأرض، والأرض من المجموعة الشمسية، والمجموعة الشمسية ضمن المجرة التبانة كما يقال، ثم المجرة التبانة مع مجرات متعددة في هذا الكون، وأقل وأصغر مجرة هي مجرة التبانة. أين يصل إلى هذا العالم؟ مترامي الأطراف جدا، واسع، لا نستطيع أن ندركه، لكن ما هو إلا قطرة في مقابل بحر أمام ذلك العالم الأوسع، عالم الملكوت. تقول الروايات أن شجرة طوبى وسدرة المنتهى في نهاية عالم الملكوت. تأمل معي أيها المؤمن، في نهاية ذلك العالم الواسع عالم الملكوت. أبعد من ذلك رسول الله صلى الله عليه وآله حينما عرج به إلى السماء وصل إلى ذلك الموضع كما قال ابن عباس في الرواية. قال رسول الله صلى الله عليه وآله حينما وصلت إلى الحجب قال لي جبرائيل: تقدم. قلت: يا جبرائيل، وأنت لا تتقدم معي؟ قال: لو تقدمت شعرة واحدة لاحترقت. وصل حدوده جبرائيل. ثم يقول رسول الله صلى الله عليه وآله: زج بي أو دفعني جبرائيل فاخترقت الحجب ووصلت كما قال القرآن الكريم: ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين. هذا المعراج لرسول الله صلى الله عليه وآله لا يظن البعض أنه معراج بالروح فقط، أو هي رؤيا رآها رسول الله صلى الله عليه وآله. نقرأ في الدعاء الذي قرئ منذ قليل، دعاء الندبة: ثم عرجت به، وليس بروحه. العلماء يقولون اقرأها هكذا: ثم عرجت به إلى سمائك. رسول الله انتقل ببدنه وروحه إلى هناك، إلى أبعد. لو كان فقط معراجا بالروح لما كانت فضيلة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله. والآية تقول في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم: سبحان الذي أسرى بعبده، وليس بروح عبده. رسول الله وصل إلى هناك، وجبرائيل يقف ويجتاز رسول الله صلى الله عليه وآله. الآن نرجع إلى هذه العبارة: السلام عليك يا ناظر. الإمام صاحب الأمر يخاطبه في الزيارة: السلام عليك يا ناظر شجرة طوبى وسدرة المنتهى، في ذلك الموضع. وقلنا أن النظر إنما هو من خصوصيات الجسد المحدود عند الإنسان، وإذا بالإمام صاحب الأمر عجل الله تعالى فرجه الشريف يصل مدى بصره الذي هو محدود عند الإنسان إلى هناك، إلى شجرة طوبى، إلى سدرة المنتهى، بعيد جدا بعيد. هذا حدود، هذه إمكانيات الإمام الظاهرية فقط. معنى ذلك أن جبرائيل عليه السلام هو تحت بصر الإمام الآن في هذه اللحظة. الإمام يصل بصره إلى أي موضع يكون فيه جبرائيل ذي قوة عند ذي العرش مكين. هذا جبرائيل، الإمام ينظر إليه أينما حل وارتحل. ولدينا كثير من الروايات تشير إلى هذا المعنى. مثلا الرواية أن أمير المؤمنين عليه السلام حينما صعد على المنبر في مسجد الكوفة وقال للناس: أيها الناس سلوني قبل أن تفقدوني. تقول الرواية: فقال له رجل، وقف له رجل فقال: يا أمير المؤمنين أين جبرائيل هذا الوقت؟ فقال عليه السلام: دعني أنظر فوق وأنظر إلى الأرض
ويمنة ويسرى. التفت أمير المؤمنين يمنة ويسرى وفوق وتحت، فقال عليه السلام مخاطبا ذلك الرجل: أنت جبرائيل. فطار من بين القوم وشق سقف المسجد بجناحيه فكبر الناس، إلى آخر الرواية. أن أمير المؤمنين تلفت يمنة ويسرى ونظر في تلك العوالم والملكوت، وإذا به يتوصل إلى أن جبرائيل هو أمامه. كثير من الروايات، رواية مثلا أمير المؤمنين حينما قال لأصحابه كما يروي الأصبغ بن نباتة، يقول: كنا عند نجف الكوفة، فقال أمير المؤمنين عليه السلام قال لأصحابه: من يرى ما أرى؟ فقالوا: وما ترى يا عين الله الناظر في عباده؟ فقال: أرى بعيرا يحمل جنازة ورجلا يسوقه ورجلا يقوده، وسيأتيكم بعد 3 أيام. فلما كان اليوم الثالث قدم البعير والجنازة مشدودة عليه ورجلان معه، فسلم على الجماعة، وإذا بهم يحملون جنازة أثيب اليماني المعروف الآن في النجف صافي الصفا. حمل وأمير المؤمنين رآه وهم يسيرون قبل 3 أيام. لا نستغرب، لا نقول أنه نكث في روع الإمام أو أنه إلهام. الإمام خاطب أصحابه: أترون ما أرى؟ يعني ينظر. فالرواية التي أو الآية أو العبارة نخاطب الإمام: السلام عليك يا ناظر شجرة طوبى. نظر بما هو نظر، يصل إلى هناك. إذا كان جبرائيل هو تحت بصر الإمام، فحري بنا ونحن أولى وأقرب بأن نكون تحت بصر الإمام وتحت نظر الإمام، ينظر إلينا. فإذا كان الإمام ينظر إلينا كما قال في التوقيع الصادر عنه عجل الله تعالى فرجه الشريف: ولا يعزب عنا شيء من أخباركم ولولانا لاصطلمتكم اللأواء وألمت بكم الأعداء. فالإمام إذن لا نستغرب حينما يقال أن أعمالنا تعرض على الإمام. إذا كان هو ينظر إلينا فلا يحتاج أصلا إلى أن تعرض عليه الأعمال، لا يحتاج. فإذا كنت أنا تحت بصر الإمام: السلام عليك يا ناظر شجرة طوبى وسدرة المنتهى، فحري بي أن أكون تحت رعايته، أن أكون تحت لطفه، أن يشملني بدعائه. إذا نظر إلى عملي، إذا نظر إلى ما أعمل، ونظر إلى أني مثلا دائما أدعو له، أنني دائما أترقب ظهوره، أنني على خطاه، ونقرأ في نهاية الدعاء: وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيره إلى آخره. هذه خصلة واحدة من خصال الإمام عجل الله تعالى فرجه الشريف. فإذا أردت أيها المؤمن أن تتعرف أكثر وأكثر فدونك الزيارات. وأحيانا تأتي إلى العبارة تحمل لك صفة، وأحيانا تحمل لك فعل، وأحيانا تعرفك أكثر وأكثر. هل أنت تريد أن تعرف الإمام من خلال فعل أو من خلال صفة أو من خلال ذات الإمام؟ موالي لا أحصي ثناءكم ولا أبلغ من المجد كنهكم، أو هكذا العبارة. لا أحد يستطيع أن يبلغ كنها حقيقة الإمام إلا الإمام المعصوم. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشملنا بدعائه، وأن نكون تحت لطفه ورأفته ورحمته. اللهم عرفني نفسك، فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. اللهم عرفني رسولك، فإنك إن لم تعرفني رسولك لم أعرف حجتك. اللهم عرفني حجتك، فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا،
برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.